السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم هير بلاس انفو، قناة اللي كتواكب الطلبة المقبلين على les concours licence d'excellence او licence professionnelle وحتى ماستر. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش ديروا l'inscription بطريقة صحيحه في licence d'excellence اللي راها مفتوحة حاليا في قلعه سراغنه وفي مراكش، marketing digital، médias sociaux et ال management. donc جاوني بزاف ديال les messages، بزاف ديال les réclamations اللي منكم اللي ما قدروش انهم يعرفوا كيفاش طريقه l'inscription، surtout انه ال site فيه واحد المشكل. donc كملوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا les étapes كاملين. في الفيديو اللي قبل غادي تلقاو كيفاش ديروا l'inscription في n'importe quelle licence، que ce soit licence professionnelle او لا d'excellence، et كيفاش تعرفوا les licences اللي راهم مفتوحين حاليا. شفنا حتى ال préparation ديال les concours ديال قلعه سراغنا العام اللي فات، كيفاش تحطوا، خدمنا la première dissertation، وشفنا حتى كيفاش تخدموا ال méthodologie ديال la meilleure dissertation. ما تنساوش تدخلوا ال compte انستغرام، تما كنحط les stories chaque jour، l'actualité concernant les licences اللي راهم مفتوحين حاليا، وغتلقاو حتى تما واحد drive اللي فاش غتدخلوا ليه غتلقاو بزاف ديال les documents، énormément des concours اللي راهم déjà تحطوا، كاع les filières تقريبا في ال marketing digital، management، comptabilité، et cetera et cetera. donc دابا نبداو الفيديو على بركة الله. اول حاجة غتدخلوا لجوجل وغتكتبوا licence professionnelle. هاد ال site غتلقاو فيه كاع l'actualité في جميع الاجازات والماسترات، يعني كل ما كيخص les licences et des masters et cetera. غادي تهبطوا حتى غتلقاو les licences d'excellence ouvertes au Maroc، غادي تكليكيو عليها et après غادي تهبطوا حتى لتحت. انا غنمشي معكم خطوة بخطوه. donc حاليا راها محلولة ديال عين السبع كازابلانكا، ديال قلعه سراغنه، مراكش. حنا في هذا الفيديو غادي نديرو تسجيل في قلعه سراغنه، وفي الفيديو الجاي غادي نديرو ديال مراكش، وغادي نفهموا علاش كاين المشكل في داك ال site، وبلي راه ماشي المشكل منك ولا من حيت بزاف منكم بقى ليه المشكل وخاف et cetera. لا، راه المشكل كاين في le site officiel. donc voilà، هنا غادي تلقاو les étapes. اول حاجة خاصكم ديروا la présélection، من بعد تمشيو تحطوا ال dossier ديالكم في حاله ما ديزيتو في la présélection، et après غادي يجي concours écrit، oral، ainsi de suite. donc غادي تدخلوا، تكليكيو على ال formulaire، غادي تعمروه، le nom de famille، ال prénom، غديروا واحد le mot de passe ديالكم، من الافضل تعقلوا عليه، قيدوه في شي ورقة باش ما تنساوهش، يكون فيه ال majuscule، minuscule، arobase ولا هكا des chiffres. après هنا غادي تختاروا، بما انه هذا الفيديو غنركزوا على صحاب ال diplôme DTS، الناس اللي قراو في l'OFPPT. donc نتوما غادي تختاروا باللي كان عندكم diplôme DTS، d'accord، diplôme de technicien spécialisé. غادي تختاروا الجهة ديالكم الى مدينه، انا درت هنا مكناس، et après deuxième année، automatiquement هذيك غادي تطلع لكم. من بعد غادي تمشيو ل valider. OK، voilà، هنا غطلع لكم la page suivante، غادي تشوفوا les conditions. قال لك اول حاجة ما خصكمش ديروا la virgule باش pour séparer les décimales، يعني ما غاديش ديروا ال virgule، غديروا نقطه، d'accord، 12.50 ماشي 12.50، يعني هذا راهم وضحوهم ليكم. كاينه حاجة واحدة اخرى اللي كاينه هنايا في parmi les informations، ولكن خلي حتى نوصلوا ليها ونرجع نشرحها لكم، ومهمة بزاف، وبزاف منكم تيطيحوا في هذا الغلط، بزاف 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 منكم اللي تيطيحوا في هذا الغلط. donc اول حاجة طبيعة الحال غتعمروا les données ديالكم، السميه، الكنيه، la date de naissance، l'adresse، يعني كاع هاد les informations. انا راه درت يعني l'inscription معاكم، غنتهز معاكم نتقبل معاكم، ما محتاجاهاش، ولكن انا درت l'inscription غير باش نشوفوا فين كاين المشكل. donc كتعمروا les informations ديالكم، غادي تدخلوا la carte nationale d'identité، ما ديروش l'espace. بالنسبة لل code national de l'étudiant، ال code national de l'étudiant راه هو مسار، صافي. بزاف منكم سولوني على هذا السؤال، راه هو مسار. اللي كانوا déjà في la fac راهم غيديروا numéro d'APOJ ديالهم لتحت، ولكن الناس اللي قراو في l'EST، في l'OFPPT، ainsi de suite، راه ال code d'étudiant راه هو مسار. alors غادي تمشيو دابا l'information client، je sais pas علاش داروا هذيك l'information client، المهم ماشي مشكل، normalement l'information d'étudiant. غادي تعمروا les informations ديالكم. خاصكم تعرفوا بلي هذا العام سهلوا عليكم التسجيل، حيت العام اللي فات ما كانش بحال هكا. حنا راه une fois كدير بلي انت قريتي عندك diplôme DTS، يعني قريتي في l'OFPPT، automatiquement تيطلعوا ال première année، deuxième année. من قبل راه كان تيقول لك ال S 1، ال S 2، ال S 3، ال S 4. في حاله كنتي كتسجل في شي université وحده اخرى وطلع لك هذا الشيء، فراه غادي دير في ال S 1 وال S 2 la note ال première année، ال S 3 وال S 4 la note ديال la deuxième année، d'accord. donc la note ديال troisième année ولا plus ou moins، هي ماشي troisième année، يعني كتقرا واحد 4 شهور، هذيك la note ما كتسجلوهاش هنايا. D'accord, كيطلبوا لكم les documents من بعد وراكم كتحطوها وكتخاد بعين الاعتبار. ولكن هنا راه سهلوا عليكم هاد العام القضيه، عطاوكم première année و deuxième année، عادي جدا. ولكن كنعاود، الى لقيتو ال S 1، ال S 2، ال S 3، ال S 4، فال S 1 وال S 2 شنو كنديروا؟ La note ديال la première année. ال S 3 وال S 4، la note ديال la deuxième année. Donc دابا نكملوا. بالنسبة للناس اللي كانوا تيقراو la spécialité هي commerce، ما ديروش gestion des entreprises، ديروا commerce، حيت واخا c'est vrai que ال diplôme فيه gestion des entreprises option commerce et marketing، ولكن la spécialité ديال الدبلوم ديالكم راه هي commerce. هنا ما كايناش commerce marketing، داكشي علاش غادي ديروا غير commerce. Très bien. Alors, nombre de candidats، حسبوا ولا تمشيو لل bulletin، ال relevé de notes ديالكم، غادي تشوفوا شحال كنتو في première année، شحال كان بكم في deuxième année، ياك؟ علاش كيديروا هادشي؟ باش يشوفوا الترتيب ديالكم، يعني في ال classement في première année نتوما جيتو في الى classement، يعني واش الاولين، الثانيين، الثالثين، et cetera. وفي ال deuxième année دخلوا l'année. صراحة راه هاد العام تسجيل في le site راه ساهل، راه مسهلين. ها حنا وصلنا للمرحلة اللي مهمة في les choix. شوفوا، غادي ديروا marketing digital، management médias sociaux، صافي. ما كاينلاش ديروا deuxième choix وما كاينلاش ديروا troisième choix، صافي. Votre choix, votre premier choix راه هي ال marketing digital، médias sociaux. انا عمرتهم بثلاثة باش نوريكم الغلط، حيت هنا ها هو كاتب لك بلي elle est inutile، يعني راه ما عندها حتى شي معنى انك تدخل في deuxième و troisième choix la même filière. من الافضل صافي دير votre premier choix، بركة عليكم، هذيك هي اللي ديروها. ما تعمروش هذيك deuxième ولا troisième choix، حيت الا درتوها راه ما غاديش تخاد بعين الاعتبار. ومن الافضل شوف، من حد قالوا لك éviter هذه، صافي éviter ها، ما ديرهاش. صافي، عاودوا رجعوا قراو les conditions. باش انا خليت هذيك في الاول ما قريتهاش لكم، حيت اكيد راه كنتو غادي ديروا نفس الغلط هنايا في هذيك les choix، فمن الافضل ما ديروهاش، حيت ها هما كاتبين لك il est inutile de faire plus d'un choix pour la même filière، يعني ما عندها حتى شي معنى. Très bien. Donc صافي، هنا غادي دير valider، صافي كطلع لكم هاد la fiche باش تاكدوا من كاع les informations اللي راكم مدخلينها وت confirmer يو. C'est très très bien. حنا درنا confirmation، غادي يقولك بلي ها numéro de candidature ديالك ها هي، وغادي توصلك في l'adresse mail اللي راك دخلتيها، وسد هاد ال fenêtre، تسد هاد ال page. Effectivement، فاش غادي تدخل ال Gmail ديالك غتلقى وصلك واحد l'email فيه numéro de candidature ديالك وفيه le mot de passe وفيه كاع les informations اللي راك غتحتاج باش تحل واحد le compte, d'accord? و numéro ولا le code d'étudiant, je dis, je le redis، هو مسار. فاش كنمشيو نحلو le compte بعدا كيعطيوك واحد le lien cliquable باش pour activer plutôt votre compte. Très bien. المشكل هنا فاش كت cliquer على le compte، تما فين كتلقى المشكل، حيت فاش كتدخل le code ديالك normal، numéro d'étudiant، مسار، ال mot de passe، كيعطيوك بلي le site راه ما خدامش. وصلوني بزاف ديال les réclamations، بزاف منكم وقع لهم هذا المشكل. اذا راه المشكل ماشي منك، المشكل من le site. Le site حاليا راه فيه مشكل، d'accord? ما حاولت ندخل بطريقة واحدة اخرى ولكن باقي دائما نفس المشكل. يعني كتمشي le compte، كت cliquer على هذاك ال lien، كت copier غير ال partie الاولى، كدير لها coller في une autre fenêtre، كتخرج لك هاد ال page. مزيان، كلشي راه لحد الان داكشي مزيان. كتمشي ت cliquer على قلعه سراغنا، هما دايرين لك les dates مثل 28 شهر 8 عاد غادي تسد، d'accord? كتمشي كتخرج لك نفس ديك la page اللي فيها l'accueil، فيها ال critères وفيها le compte. كتمشي دير le compte ديالك، كتدخل المعلومات ديالك، ولكن واخا هكاك باقي نفس المشكل. فالمشكل راه ماشي من عندك، المشكل من le site. الحاجة اللي نقدر نقول لكم بلي انا صيفط déjà واحد ال réclamation لل coordinateur ديال هاد la filière. En attendant واش غادي يجاوبني، واش غادي ياخذ هاد ال réclamation بعين الاعتبار، يشوفوا le site شنو المشكل اللي فيه. ولكن اكيد le site راه غادي يتصلح، حيت يقول لك في حاله ما تهزيتي خاصك تمشي تدفع بداك reçu, d'accord? انا نوري لكم هنايا، غيطلع لكم في l'écran. هذا هو اللي كان طالع العام اللي فات في مراكش، راه بحالو كيطلع حتى في القلعه. المشكل هذا العام بدلوا شحال من حاجة في le site، donc داكشي علاش يقدر يكون كاين هذا المشكل هذا. تسناو ربما يتصلح. دابا راه مازال الحال، يعني حتى 28 شهر 8. ما تزربوش في l'inscription ديالكم، تسناو حتى يتقاد الامور. انا chaque jour غادي نبقى ندخل ن checker، ماشي حتى chaque jour، plusieurs fois par jour. غير هو نتوما دخلوا عندي الانستغرام باش تتبعوا l'actualité، الا كانت شي حاجة راه نحطها لكم تما. دخلوا انستغرام هير بلاس انفو ولا اكرام كاستار، ودخلوا من تما غتلقاو directement la page ديال هير بلاس انفو. هادشي اللي كاين. الفيديو الجاي غادي يكون ديال مراكش، d'accord? تنساوش تابوناو في la chaîne، في compte انستغرام، في فيسبوك حتى هو راه كنحط فيه les vidéos، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.